أبدأ معك وليد، كيف يتفاعل حتى الآن موضوع هذه الطائرة في إسرائيل؟ الجديد هو إقرار الجيش الإسرائيلي وفي بيان رسمي بأنها جاءت من لبنان وتوغلت في الأجواء الإسرائيلية ثم عادت ثانية إلى لبنان، وأنه أخفق في اعتراضها وقد اعترف بذلك بعد ساعة من دوي صافرات الإنذار ومن رصدها. اللافت في تسلسل الحدث نفسه هذا اليوم أنه في البداية تحدثوا عن أن الطائرة كانت تتجه إلى منطقة روشبينا وقرية طوبة زنجرية العربية في منطقة الحولة، وهذه منطقة تبعد نحو 20 كيلو مترا من الحدود مع القاطع الشرقي للبنان. وهذا يعني بأن الطائرة المسيرة التي يصفها الجيش الإسرائيلي باللاسلكية توغلت في شمال إسرائيل مسافة لا بأس بها، وأنه على الرغم من أنه استخدم كافة أدواته سواء القبة الحديدية وإطلاق الصواريخ لاعتراضها أو إطلاق طائرات حربية بينها طائرات مروحية جابت المنطقة بالكامل، إلا أنه فشل هذه المرة في اعتراض هذه الطائرة ليعترف منذ نحو نصف ساعة بأنها عادت ثانية إلى لبنان. وكان هناك إرباك في البداية من الجهة التي جاءت منها هذه الطائرة المسيرة، وهي ثاني طائرة مسيرة تأتي من لبنان وتخترق الحدود منذ بداية هذا الشهر، وثالث طائرة مسيرة منذ بداية العام. مسلسل الطائرات المسيرة المتبادل بين حزب الله وإسرائيل هو يعود إلى عام 2019 عندما كان طائرتان مسيرتان اتهم حزب الله أن إسرائيل أرسلتهما وتفجرتا وأوقعتا ضحايا وخسائر في الضاحية الجنوبية، ومنذ ذلك الحين يتواصل هذا المسلسل باستمرار. لكن الجديد اليوم هو اعتراف الجيش الإسرائيلي أنه فشل في اعتراض هذه الطائرة التي قال أنه رصدها عند دخولها الحدود وأنها توغلت ثم عادت ثانية ليعترف بأنه أخفق في اعتراضها رغم أنه كان يتابعها وفقد إثرها بعد ذلك. هذا الوضع خلق حالة توتر أمني في المنطقة، لكن البيان العسكري الإسرائيلي يقول بأن الأوضاع عادت إلى طبيعتها الآن، ومصادر في تل أبيب تتحدث عن أن القيادتين الأمنية العسكرية وأيضا السياسية عليها أن تدرس بشكل جيد جدا كيف ترد على تسلل هذه الطائرة، لأنها جاءت من لبنان وليس من سوريا، بمعنى أن سوريا هم يستهدفونها باستمرار وأن هناك اعتداءات إسرائيلية متواصلة عليها، لكن أي غارة إسرائيلية أو عدوان على جنوب لبنان من شأنها أن يفسر على أنه خرق لقرار 1701 الذي أصدرته الأمم المتحدة ومجلس الأمن عام 2006 وأوقف الحرب. ابقى معنا وأنتقل إلى بيروت لأسأل مدير مكتبنا من هناك مازن إبراهيم. إذن ما أصداء هذه الرواية الإسرائيلية هناك، وتحديدا فيما يتعلق بمعلومة أن الطائرة المسيرة عادت إلى لبنان؟ في الواقع في بيروت ينظر إلى هذا الأمر بأنه يأتي ضمن السياق العام الذي نشهده منذ سنوات ضمن إطار ما يوصف بمنازلة المسيرات. حزب الله يدخل المسيرات إلى عمق الأجواء الجنوبية للخط الفاصل بين لبنان وإسرائيل. في المقابل إسرائيل تقوم أيضا منذ سنوات بإدخال المسيرات والطائرات الحربية إلى الأجواء اللبنانية، وبالتالي ضمن هذا السياق الذي تكثف منذ عام 2019 منذ لحظة دخول المسيرات الإسرائيلية إلى عمق الضاحية الجنوبية وقيام حزب الله حينها برد في عملية قاعدة أفيفيم، ومنذ تلك الأيام منذ منتصف 2019 المنازلة مستمرة. إدخال المسيرات هو أمر بات روتينيا على الحدود اللبنانية. حزب الله يكاد يقوم بهذا الأمر بشكل دائم ليرصد كامل الشريط الحدودي الممتد من البحر إلى العمق التقاطع المثلث اللبناني السوري الإسرائيلي. وبطبيعة الحال هذا الحادث الذي حصل اليوم ينظر إليه اللبنانيون، ينظر إليه الجيش اللبناني وحزب الله بوصفه جزءا من المعادلة التي يسعى إلى تثبيتها حزب الله نتيجة الاختلال في هذه المعادلة التي قامت على توازن الردع وأيضا على قواعد اشتباك واضحة. لذلك عندما يربط هذا التطور الذي حصل اليوم بكلام
نصر الله بتطوير قدراته فيما يتعلق بالصواريخ وما يتعلق أيضا بتطوير المسيرات. فهنا في بيروت يقرأ هذا الأمر بأنه ليس هنالك من منحى تصعيدي لدى حزب الله، ولكن إعادة تثبيت لقواعد الاشتباك التي كانت قائمة سابقا، وقد أكد عليها مرارا الأمين العام لحزب الله عندما قال بأن المسيرات الإسرائيلية تستبيح الأجواء اللبنانية وبالتالي هنالك قرار بإسقاطها، وأيضا سنقوم بإدخال المسيرات إلى داخل الأراضي الأجواء الإسرائيلية. وطبعا هنا عندما نتحدث عن المسيرات فهذا يعني مسيرات صغيرة معدة للتصوير وللقيام باستطلاع ميداني لرصد أي تطورات على داخل العمق الإسرائيلي. هنا ينبغي الإشارة بأن حزب الله غير معني وفق التطورات في المنطقة بتصعيد على الجبهة الجنوبية اللبنانية، وهنا أشير بعجالة إلى أنه معني بتثبيت قواعد الاشتباك كي لا يحصل أي خلل على هذا المستوى نتيجة التطورات الأخيرة التي شهدناها منذ 2019 حتى اليوم.